برافو عليك يا عمر. هتذبحوني يا كلاب. هو انت كنت فين من الصبح؟ سايبني البقر يستفرد بيا. يا نهار اسود، البطه دي باين عليها ملبوس، كان كلامها خفيف علينا يا رب. ما تخافوش ماما، عايزك تمسكي نفسك وتتمالكي اعصابك. في ايه يا نور؟ مش انت قعدت تقولي لي ابوك وحشني ابوك وحشني؟ لا يا نور لا، البطه دي تبقى بابا. لا نور. ماما ماما.